Ah, le son, ça va? Oui, ça va. مساء الخير، مساء النور، اهلا وسهلا بكم اعزائنا المستمعين على موجات الاذاعه الوطنيه التونسيه في لقاء جديد يجمعنا بكم في ليله من الليالي، ليله للسينما، ليله للمسرح، ليله للفنون التشكيليه، للموسيقى، للاداب، للفنون، للانسان وين ما كان، لان الثقافه هي الانسان، الثقافه هي اللي تجمعنا الناس الكل من تفاصيل حياتنا الصغيره. لقاءاتنا مبنية على المشاريع الفنية، المشاريع بمعنى انه لا للصدفة، نجم تكون في حياتك توصل الى العالم الفن بالصدفة، ولكن انه تقدم مشروع فني ثقافي اكيد لازم يكون فيه برشا ثقافة وفيه برشا معرفة وتكوين واهداف زادة، لانه هذا اللي يبقى في الاخر في المجتمع، والثقافة هي اللي تغير الشعوب ولا شيء غير الثقافة. معنا اليوم هيثم ونيس في الهندسة التقنية، عبتي فلوسيتي في التنسيق العام للحصة، انتم معنا أحلى أصدقاء وأحلى أحبة. وسهريتنا اليوم مسرحية بالأساس، بحضنا ضيف قدم مسرحية مؤخرا في فضاء التياترو ديما نقولوا دارنا. هو دارنا علاش؟ خاطر فيها الكبار، فيها الصغار، فيها اللمات اللي نشوفوا فيها جديد والحاجات الحلوة والمبتكرة. ضيفنا اليوم المنصف الزهروني، هو شاب هكا تسمع المنصف، كلمة المنصف أو سي المنصف، وهو الشاب هكا بحذايا قاعد في الاستوديو باش نحكيو على المسرحية نتاعو عبور. مرحبا بك يا منصف. مرحبا يا ماني. شحوالك؟ صافا هذا أول بايس. مرة بحذانا في ليلة من الليالي. اي أول مرة نشوفوا بعضنا زاد. أنا شفتك في المسرحية لما حنا وقت اللي سلمت في الآخر. عايشك. شحوالك؟ صافا هذا بايس في فورما. المسرحية ذي ما جات من فراغ، جات فما تفاصيل وتراكمات، اللي مشوار، مش ما نقولوش مسيرة، يمكن كلمة كبيرة، لأنه مسيرش ماهيش يعني بإنقاص من الجهد، بالعكس تقدير للخطوات اللي قاعد تقوم فيها منصف. انت نتعرفوا عليك لأنه انت أول مرة تجي بحضنا للاستوديو، تحب الخرافة قلت لي. اي نحب الخرافة، الحكايات، خاطر هذه حاجة تفكرني في الصغر متاعي. قبل كي كنا صغار انا واختي امي كانت تقرا لنا برشا قصص من عمرنا عامين 3 سنين، كانت تمثل لنا زاد الحكايات وتبدل صوتها وتعرف يعني صغار الوالدة. اي الوالدة. وفما زاد فما مماتي من الكيف وخرافات الكيف وكان ديما اي كل خرافات الكيف. اي في كل زنقة، في كل تعرفها الكيف ولا ما تعرفش؟ بيان سور. مش نعرف، لازم تكون تحكي لي على الكيف وانت تعرف ايش. نعرف الكيف، نعرف السرس على خاطر مميتي من السرس، ودونك منذ حليت فيها عينيا الخرافات. معناها تربيت على السماعي، تربيت على الخرافة، اكزاكتومون. ومن غاديك خرج الخيال، ممكن ليماجيناسيون اللي ولات عندك. وي اكزاكتومون. دونك فما برشا فانتازيا وبرشا خيال كبير، وتعرف اللي الحكايات معناها الغول والامراء والموندو هذاك كي تتربى فيه وانت صغير يسحرك. دونك سا تو مارك حاجه معناها تخلي بصمه في الكيان نتاعك. بعد انا كي كبرت نحب نحكي الحكايات، دونك اخترت المسرح. هيك نعود ينجم يكون سينما، الشعر. تحب تحكي الحكايات منصف زهروني، تكتبهم وتحكي ولا تحكيهم بالشفاهي، معناها تكتبهم، تحكيهم، تخرجهم، ما نعرفش كيفاش. tous les moyens sont bons، donc كل الطرق تنجم تأدي فوالا لاني انا في الاول كيفاش مشيت، كيفاش بديت على الحكايه. يعني كي كنت صغير كنت انا واختي نمثلوا مع بعضنا في الدار، حتى ساعات كنا نعملوا مسرح صغير بالاوراق هكايا، ونهبطوا للحومه ونقعدوا نمثلوا لصغار الحومه ونخليهم هما ياخذوا ادوار معنا. كنا نصنعوا زاده دي بتيت ماريونيت وكنا نمثلوا بهم زاده.
دونك فوالا أمي كانت ديما تشجعنا بيان سور فما لو باركور كلاسيك تلقى روحك في المكتب تعمل شوية مسرح في الليسي في الكوليج. عملت المسرح في المكتب وفي أي الليسي، مشيت النوادي سينما ممكن ولا مسرح اللي كان أي المسرح كنت معناها اللي جلبك من الأول هو المسرح أول حاجة ممكن جبتك. اي اي المسرح على خاطر ملي احنا صغار امي كان ديما تهزنا للمسرح وليت دي سبيكتاكل ياسر مزيانين في المسرح البلدي ولا في مسرح كرتاج وذكريات هذوكم خلتني امبرسيوني. تصور روحك مثال تبدا صغير وتدخل المسرح البلدي وانت عمرك ما نعرفش انا 6 سنين 5 سنين تتكعبر هكا تلقى روحك في المسرح هذاك اللي هو كبير اللي ماجستيو محلاه وتحس روحك اكرازي بالفن وبالجمال وتشوف هكا مسرحيات سواء تاع مسرحيات قعدت لك في بالك؟ وقت اللي كنت صغير في حاجات نتاع صغار اكثريتهم مسرح نتاع صغار. اما نجم نقول لي المسرحيات كي مون بوكو ماركي يمكن في البيريود نتاع هكا لادوليسونس مسرحيه جنون فضل الجعايبي. وقتها سيتي اون كلاك. نتفكر يظهر لي انا وقتها عمري 12 سنه حاجه كيما هكا 13 سنه ووقتها كي مشيت تفرجت مشيت بالسرقه. علاه؟ لكن امك معناها تشجع فيك خاطر هربت من وقتها وقت القرايه. نورمالمون انا نبدا موجود في الكوليج يظهر لي اي فوالا نورمالمون موجود في الكوليج. وقتها جابوا لنا دي اختي في تقرا في الليسي وجابوا لهم دي انفيتاسيون وانا سرقت الانفيتاسيون نتاع اختي باش يمشيو هما يتفرجوا. هي وقتها ما نجمتش تمشي دونك هزيت انا التذكره هذيك وهبطت لتونس. ونتفكر وقتها كلمت امي يمكن من التاكسيفون حاجه كيما هكا قلت لها اسمعني راهو باش نوخر اليوم فما حكايه ومشيت تفرجت في المسرحيه. خاطر وقتها نتفكر عادي ومضه اشهاريه في التلفزه يظهر لي عليها ولا سمعت اكيد مش تكون جاي في التلفزه فوالا. وان بليس جنون معناها شفت سي انتريسون جنون على شنو اي سيتي اون كلاك وقتها. فما حاجات ريتهم في التلفزه يظهر لي في كانال اوريزون على ليبوك. فوالا دونك توفيق جبالي كلام الليل ونشوف في حاجة تعرفوا انت صغير تشوف كلام الليل خلصت على كلام الليل جنون بعد برشا. هذا كان انت جنون عمرك 12 سنة كلام الليل قداش عمرك؟ هذول مازلت اي قلت لك في كانال اوريزون لي وقتها يظهر لي يعاودوا فيه في التلفزة يعاودوا فيه في التلفزة في كانال اوريزون يظهر لي وقتها ولا ما نعرفش كان وقتها التلفزة الوطنية كانت يعديو كلام الليل ان توكا ما نتفكرش. نتفكر لي في التلفزة نعرف الوجه نتاع توفيق جبالي سان تروك كي ما بوكو ماركي والخدمه نتاع كلام الليل. دونك هذوما يمكن زوز مسرحيات علاش قلت قبيله تراكمات معناها برشا حاجات معناها ممكن اللي خليتك تمشي اكثر للمسرح. من بعد اخترت انك تمشي تدخل ما اخترتش انك تمشي تعمل مشوار مسرحي مثلا في قرايتك؟ اي ما لانك انت ماكش متخرج من ليزاد وماكش لا لكن اخترت من بعد انك تمشي لفضاء تياترو نتاع توفيق جبالي. اي هو المسرح اليوم حياتي كيفاش اللي اورغانيزي مثال في الستة الاشهر الاخرانيين فما الخدمه نتاعي اللي ناخو فوالا اللي عايش منها اون فادير فما المسرح. دونك في الصباح تلقاني نخدم في الخدمه نتاعي ومن بعد في العشيه نولي مسرحي اونتر غيمي. ذولي كلمه كبيره برشا. والا العكس ولا تلقاني في الصباح نعمل المسرح ومن بعد في العشيه نمشي نخدم والنهار نتاعي يبدا من 7 نتاع الصباح ويوفى 10 نتاع الليل. دونك ما عنديش وقت كان باش نعمل هالخدمتين مع بعضهم. سي بوكو ترافاي ايفور كبير على الاخر على خاطر حاجه نحبها وانا نمن بالخدمه ونحب نخدم. دونك جو ترافاي دونك جو في كو ترافاي. دخلت التياترو اي باش تتعلم تقنيه المسرح باش تقدم نصوص باش تمثل ولا باش تخرج؟ كان عندك هدف معين ولا مازلت ما وضحتش اول ما دخلت للتياترو؟ الهدف واضح في مخي نحب نعمل مسرحيات. دونك تحب تعمل مسرحيه معناها ظاهره تحب تكتب وتحب تخرج. التمثيل حاجه باهيه سمباتيك بالنسبه لي انا ولكن ما كانتش الهدف الرئيسي من الدخله نتاعي للتياترو. وغاديك لقيت برشا مسانده خاصة من عند سي توفيق جبالي اللي كان ديما يقول لي منصف فازي اكتب اخرج معناها تنجم يشجع فيك سي توفيق. واي من غير
أدنى شك معناها سي توفيق كان ديما جي توجور eu le support inconditionnel معناها مساندة لا مشروطة من عند سي توفيق باش نخدم حتى في الحاجة اللي امبرسيونونت. مثال اليوم انا قدمت عرض عبور، سي توفيق كان حاضر في العرض الاولاني كيما الناس الكل، ما دخلش ما ما شافنيش اثرش عليك ما اثرش عليا، ما قاليش اعمل هكا. خدمت قبلها نوزامي لي زوما اصحابنا البشر عام 2017 وسي توفيق زاد كان حاضر في العرض الاولاني، ومن بعد جينا للوج وهنينا وعطانا الملاحظات نتاعو، لكن عمره ما تدخل ولا ما قال لي اعمل هكا ولا نحب نقرا النص نتاعك ولا نعطيك انا الموافقه الاوليه نتاعي باش تنجم تخدم الخدمه. مهم. كنت تكتب خاصة نصوص وتمثل. اي نكتب. هذه أول تجربة إخراجية في عبور؟ لا أخرجت في نوزامي لي زوما أصحابنا البشر. وفي الأعمال الأخرى يعني أعمال صغيرة كبيرة زادة في التياترو، يعني خدمت مع مخرجين، عطيت رأي تاع خاطر نخدموا الممثل مثل في التياترو بصفة عامة ما هوش مؤدي، هو ممثل اللي يعطي رأيه اللي ينحت هو الشخصية نتاعو، وفما برشا انتراكسيون مع المخرجين، تفاعل، تاخذ فكرة تعطي فكرة، تناقش، تضرب البونية ساعات. يتكتب بنص من بعد وإلا يتكتب من الأول ومن بعد يتحول؟ كل مسرحية كيفاش. أنا يمكن في المسرحيات نتاعي كلاسيكي شوية، نسكر على روحي ونكتب ومن بعد نهز المشروع هذاك للممثلين اللي نحبهم يخدموا معايا، نقول لهم هاو المشروع نقعدوا نخدموا عليه، ولكن النص اللي نكتبه أنا مش هو النص الفينال، على خاطر كيما في عبور مثلا أمينة وسونيا تبنوا الدور نتاعهم وثلاثة أشهر التالي سي بون أنا ما عادش ندخل، ولا هما يقولوا لي هذه تنجم تقولها تينا، هذه تنجم تقولها ستيلا، هذه مانيش موافقه عليها، وندخلوا في النقاشات ياسر تفاعليه فوالا، وتبني خاطر تبني الشخصيه بالكدا وتنحتها، خاصه خاطر سان ترافاي دو سكولبتور. لكن من بعد ديما فما زاد الامضاء نتاع المخرج معناه سيغتينمون هكا ولا لا، لانه فما رؤيه اخراجيه في اي عمل فني بيان سور. وقت اللي ديما نقولوا كيما حتى في المانجمنت، خاطرنا نعمل مانجمنت في الدنيا نتناقشوا كل شيء، لكن ان سيغتان مومون فما شخص لازم ياخذ قرار، والقرار بيان سور ناخذه انا. ساعات يكون توافق، الناس الكل تلقانا متفقين على فكره، وساعات يبدا فما اختلاف نولي انا جو ترونش نقول لهم بي اوكي باش نشوف الثنيه هذيا نشوفوا شنو تعطي، كان ما عطاتش حاجه ولا كان ما حسيناهاش توصل توا من بعد نرجعوا نناقشوا، خاطر مهم ياسر ان نبنيو ان نقدموا، مش نقعدوا ساعات نعملوا نقاشات بيزنطيه طويله ما توفاش وما نجموش نخلقوا. ساعات لازمنا نتجاوز. مازلنا معك منصف زهروني، مخرج مسرحيه عبور تم عرضها في التياترو ومازال عندها عروض اخرى يمكن في قادم الايام نعرفوا من بعد. خليكم ديما معنا على موجات الاذاعه الوطنيه التونسيه في ليله من الليالي. حطينا جو سوي سور انستغرام. قلت لك حطينا كنت على اي اكزاكتومون